السلام عليكم. اليوم حندير لكم كعكه بلمسه بسيطة مختلفة تعطيها ذوق وشكل رائع. تابع الفيديو الاخير، متاكدة اللي راح يعجبك. 3 بيضات، كاس الا ربع سكر، خلطي بال batteur ونزيدو مبشور البرتقال مجفف، كأس مش معمر مليح زيت، كأس مش مليان مليح حليب. نزيد نخلطو بال batteur. فرينة بالتدريج مع كيس خميرة اللي هو 10 غرام. الفرينة دات لي 2 كأس وربع، القوام تاعها يكون ثقيل شوية. في moule مدهون بالزيت ومرشوش جيدا بالفرينة، ديري جزء من العجين، رشي عليه كمية مليحة من السكر العادي، كمية من الكاكاو من المستحسن تغربليها، ثم جزء آخر من العجين، ثم طبقة أخرى من السكر والكاكاو، ثم طبقة أخرى من العجين، ونزيدو السكر والكاكاو ونديروها في فرن 180 درجة ساخن من قبل. هاي كعكة السكر تاعنا واجدة، تجي بنينة بزاف، تجي خفيفة، تجي الشكل تاعها رائع خاصة من الداخل. نتمنى تكون عجبتكم، شهية طيبة.